طبعا انت تقدر تحول الرسالة مالتك او الاطروحة الى كتاب، والخطوات جدا سهلة. اول شيء تشوف دار نشر ينشر كتب في مجال التخصص مالتك، وتتواصل وياهم، تعرض لهم عنوان الرسالة وتدز لهم الملف مالتها على شكل Word، وبعدها يعني اذا تمت الموافقة راح يتفقون وياك. طبعا اكو دور نشر تنشر مجاني، اكو دور نشر 50-50 ياخذون من عندك مثلا نصف التكاليف، واكو دور نشر تنشر على قد يعني تاخذ منك اجور على قد النسخ اللي تطبعها وتنشرها. طبعا اللي يغيرون بالرسالة هو الآتي: أول شيء يغيروا لك الغلاف مالتها، ينشال، يخلوا لك غلاف لغرض التسويق، ممكن يتغير عنوان الرسالة مالتك أو الأطروحة أيضا لغرض ال marketing أو التسويق، وأيضا راح يشيلوا لك الإهداء والشكر والعرفان، أجزاء المقدمة تنشال، الفرضية وغيرها من الأمور، وأيضا ينشال الملخص، وبعدها تنشر الرسالة مالتك. طبعا هذا الشيء يفيدك بالتقييم إذا كنت أنت أستاذ جامعي، يفيدك بال CV إذا تقدم على الجامعات الأهلية، وأيضا يفيدك كشهرة، لأن تعرف الكتاب ينتشر أكثر من الرسالة أو الأطروحة اللي تبقى في مكتبة الكلية. فأنا أكيد أشجعكم تنشرون الرسائل والأطاريح مالتكم على شكل كتاب.